عليكم guys، ماكو مقدمات، خلاص خلاص ماكو مقدمات. رجعت Roblox ويلا نسوي حساب. oh my god، oh my god، oh my god. هلا احط المواليد. okay، وين راح؟ ل 2009 و2011. وانا 2016 ترى، يعني اعلن اني مواليد 2016. oh my god، نحط اي شي. okay، بنية. خل احط okay، هسه احط الاسم. اسمي روحي، شو اسمي روحي؟ مو اي مو 12993. كولي مومو و خط مومو خط. زين، ليش ما اسميه ميمي؟ والله ما دخلت اسميه ميمي. ما شاء الله. please please please، يا رب يضبط، يا رب يضبط، يا رب يضبط، يا رب يا رب يا رب، لأن يعني أني هواي من Roblox وحتفدها، يعني أغلبهن مستخدمتهن، بس خلي أقول هسه. oh my god، متحمسة، يا ربي متحمسة. okay، كتبت كلمة السر. okay guys، طبعا سويت الحساب. yes. طبعا سديت الباب مالكم من الصوت. يلا اسوي شخصية. تخيلوا لو عندي هذا الراس وهذا الوجه وهذا، بس ب Roblox يعني ما يصير. بس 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 بجي، بس بجي، بس بجي، بس بجي، بس بجي، بس بجي، ها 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 هاي، بس بجي، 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 بس بس بس. هخليها سمرة. خليك هاي، هخلي الراس كبير كلش. طبعا اريد احطه كبير الراس، ما ادري، احط الراس كبير. هذا الراس مثلا او هذا الراس. اريد راس هو من اصله كبير، اموت اكبره بعد. اوه، اريد الجسم كلش كلش ضعيف، كلش ضعيف وشوية طويل. احطه هيجي، بقى هيجي، والهاي احطها هيج هنا، احطها هيجي. يعني يا ربي هيك. okay، حشيل الرأس، اخليه هيجي. اريد هيجي هيجي، يعني كلش كلش ضعيف، كلش ضعيف اريده. اوه، بعد ما يصير اضعف. okay عادي، ما في مشكلة، ما في مشكلة، ما في مشكلة. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. طبعا إذا اكو صوت مال تحريك ال iPad فآسفة. طبعا طبعا أنا ايبادي مو iPhone، بس انتو ببداية الفيديو انه يعني شفتوا هيك يشبه ال iPhone التطبيقات والهاي. طبعا هذه من برنامج سويتها هيجي، يا من برنامج وما لي حلط اسمه وشلونه وما ادري شنو. عود انتو حيروا، انتو حيروا يعني. اي انتحر، ما ابي احيلكم. okay، صار لي حيل، صار لي 5 دقايق احكي. قدر تعبي، صار لي 5 دقايق احكي. معودين، الو الو، يعني انت شوفي عقلك، شوفي انت يعني في عقلك موزة. والله ما ادري، صرت شوية غبية. Okay، يعني صرت شوية غبية، يعني مو شوية، هواي غبية، هواي غبية صرت اني، هواية غبية، كلش هواية. يعني guys، اني هواية احكي، والله هواية احكي، تصدقون؟ هواية احكي اني، اي والله. يعني هذا الدليل، اريد اخلي كل شي هيجي لون، كل شي لون. البطين وردي، الرجل، مدري الايد، مدري شنو، هيك، يعني هيك اخليها هيك، والايد الثانية ازرق، خنقض مهرج، والهذي بنفسجي، هذي وهذي، لا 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 لا، هذي لون هيك. شو تقولون؟ لو اخليها هيك، ما ادري، احس هيجي كش لون، يعني ما لبسها ملابس، ما اريد هيجي. والله الشخصية تجنن تجنن، ما غصبا على يرضى والما يرضى. اسفة اسفة، يعني متابعيني، مو عليكم، على يرضى والما يرضى. ابد. ايش بيكم قبيتوا؟ ايش بيكم؟ مو عليكم. اني يعني كلش مخبلة، ما ادري، كلش مخبلة. هذه النظارة صدق، خلي اسوي شخصية وارجع لكم. اريد اخذ النظارة مال هذه لان نظارتها تجنن، كلش حلوة نظارتها الصراحة. يعني ما اريد شي بس النظارة. Okay، it's okay، it's okay. خلينا نجيب النظارة. It's okay، it's okay، it's okay، it's okay. يعني خلينا نصير شوية مثقفين. Oh my gosh، أحلى شخصية بالدنيا شخصيتي. بس خلينا نسوي هذه. Okay، سويها هيجي لو هيجي؟ ايه هيجي، هيجي، ايه هيجي. جميل جميل. هسه نروح لماب البيوت. طبعا بغير فيديو او خلف الكواليس اسوي الكودات لان ما بي حيل، كلش ما بي حيل الصراحة. Okay، yep، it's okay. يقول شوفوا الشخصية كيوتشا مال شخصية، بشرفكم شوفوا الشياتشة، شوفوا الشياتشة مال شخصية، يعني الشخصية كلش cute. Oh my gosh، oh my gosh، الشخصية كيوتشة، والله العظيم الشخصية، اسم الله. شوفي يما، وش ذا يما؟ يا عودين، شنو هذا؟ تخبلوني، قرش ما ادري شنو. يما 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 يما. Okay، يلا نسوي شخصية. راح نجي هنا عند النظارات، طبعا عند المكانات، ما عليكم. F A K. نحط هاي لان صراحة حلوة. نحط النت زفت.